خويا عندك 10,000 سلف؟ ميسالش. باهي، ما عنديش فلوس لكن سافرت، كيفاش نجم تسافر باقل سوم ممكن؟ bon، مش gratuitement اما باقل budget ممكن. تسالي برشا ال question هذايا، و d'ailleurs هبطت un article، je pense برشا منكم قراوه، il était partout في الفيسبوك. donc باش نعاود نحكي لكم en bref شنو كيفاش نجموا تسافروا pour économiser ال budget نتاعكم. العباد اللي لاباس عليهم يسافروا لل confort، يسافروا باش يقعدوا في وتله 5 étoiles voire 7 étoiles ودرا شنو. هذوكم ce sont des touristes. احنا surtout les jeunes اللي on est curieux، on aime la vie، on est passionné، on est dynamique، on est énergétique، معناها on est معناها imprégné d'énergie، ونحبوا on découvre et tout، on est des voyageurs. فما فرق كبير بين un voyageur et un touriste. كيفاش نجم تسافر بلاش؟ هات نحكيو كيفاش par exemple نحكيو على transport ولا le choix de la destination. يبداو ب le choix de la destination. كيما قلت لكم، ثما plusieurs pays sans visa تنجموا تمشيو لهم، اللي هما au nombre de 60 à 63، ça dépend ديما انت والبلاد. donc privilégiez les pays sans visa اللي باش ما تقعدوش تخسروا في فلوس الفيزا. كي باش تمشيو باش تقصوا billet d'avion، ما تمشيوش l'agence de voyage، على خاطر في ال guichet نتاع ال billetterie باش ياخذ عليك 70,000 ال commission نتاعو، وباش يقصها كيما باش تمشي تقصها انت من agence نتاع compagnie aérienne. donc تمشي directement Tunisair ولا Alitalia ولا Nouvelair ولا Turkish Airlines ولا اللي هو من les compagnies، تمشي تقصها directement بالسوم نتاعها. هذايا حاجه. بالنسبه لل choix de la destination، كيف كيف انتم وال budget نتاعكم par exemple، فهمت؟ donc مش عندي مليون نحب نمشي الكوستاريكا، انا ما تجيش معناها الحكايه، فهمت؟ donc انتم وال budget نتاعكم، essayez de choisir la bonne destination rapport qualité prix. ما تمشيوش في l'haute saison. انا واحد من الناس كيما النماله، نخدم في الصيف ونسافر في الشتاء. هذا هو شنو نعمل. donc يقول قايل on est des étudiants، يقول قايل نخدموا donc نجموا نسافروا كان في الصيف. لا، نقول لكم لا، غالطين، خاطر السفر c'est un mode de vie، هي عيشه، معناها مش كل شيء مربوط بالقرايه والخدمه. انا واحد من الناس نحكي معاكم، قصيت على الماستر نتاعي ومشيت سافرت، واللي تعلمته في العام voyage ما تعلمتوش في حياتي كامله قرايه. donc le voyage c'est une école، تعلمك برشا حاجات. donc امشيو في الشتاء، ما يسالش، معناها امشيو في الشتاء، امشيو في ال basse saison، كل شيء يبدا رخيص وتتمتعوا بالبلاد اللي باش تمشيو، على خاطر تلقاو فيها moins de touristes. بالنسبه للتنقل نتاعكم، هنا نحب نحكي على الترسكي الروس كان مسماها. برشا قالوا لي كيفاش تقول هكا؟ انا je vois que الترسكيا c'est éthiquement légal. اي نعم، اي éthiquement légal، اخلاقيا يجوز، نجم ترسكي. انت ماكش في بلادك هنا وباش تولي عالة على المجتمع نتاعك، ومعناها ماكش في بلادك، انت لبرا pour un but noble. ال but noble نتاعك اللي هو explorer le pays، explorer l'autre pour une période. ماكش باش تقعد حياتك كامله وانت ترسكي، لا، pour une période. لازمك ساعه قبل ما تقول لي انا علاش تحكي على تراسكيا، لازمك تمن ب l'anarchie. انا واحد من الناس ما نمنش ب tout ce qui est frontière، donc ما نمنش ب tout ce qui est société de consommation، ما نمنش. نمن ب les lois، صحيح، peut-être نجم نتبع les lois اما c'est sélectif، مش les lois الكل نتبعهم، على خاطر قاعدين يحبوا يحطونا في قالب نتاع ال mondialisation et tout. donc ما فيها باس كي نلقى par exemple شنو نقعد ما نسافرش انا لبرا، ما نتحركش. لا، j'ai le droit comme un être humain باش نسافر. ما يسالش، الراسكي ما فيها باس. donc انا les pays الكل pratiquement راسكيت فيهم. تشديت مرة واحدة في ايطاليا وخلصت pénalisation نتاع 2 اورو. اما bien sûr كي تبدا ال budget نتاعك ما يسالش، قص على روحك وريقل جوك. الحاجة الثانية في ال transport اللي هي très importante، très importante، اللي هي l'autostop. l'autostop c'est un moyen اللي يخليك بالحق تسافر gratuitement ولا tu te déplaces gratuitement. في des techniques زاد فسرتهم في ال dernier article نتاعي، les techniques. en bref، لازمك تقعد بلاصة بعيدة على l'agglomération، ما تقعدش معناها ما تقعدش في المدينة خاطر ça ne sert à rien. تقعد لبرا شوية من المدينه، ما تقعدش بحذا العباد خاطر ما يقفلك حد، تقعد وحدك. لازمك اولا تضحك، الضحكة هي السلاح نتاعك. كيما نقول انا ديما، le sourire est la sève de l'âme. كي تضحك انت، تضحك له شويه، هو يرتاح لك اللي جاي كي من بعيد. فما حاجة اخرى هي ال eye contact، معناها لازمك ديما تخزر له، ما تخزرش لوطا ولا ما تخزرش هكا على اليمين وعلى اليسار، تخزر له اللي هو. وكي تتعداك الكرهبه تقعد تتبعها كي خاطر فما rétroviseur ينجم يراك ضميره يأنبو ويقف لك. حاجة اخرى، تنجم tu utilises ton pouce droit هكا، والا يدك هكايا، والا une affiche معناها تبدا مكتوب فيها حاجة funny شويه، تضحك شويه. كما قلت في l'article، خرجوا الضمار التونسي اللي فيكم، اعملوا حاجات plus ou moins originales باش هو يقفلكم السيد. حاجة اخرى لازمك تعملهم الكل: تحط ال backpack بجنبك، تعلق كاميرا كان عندك، تعمل un style نتاع gitane، un style نتاع explorateur شويه، ابن بطوطه. حاجة اخرى، ما توقفش مراة، ما توقفش couple، خاطر اي واحد مع القطوسه نتاعو مش باش يقف لك، كونش لما تعاركوا وياها ويحب يقصها معاه. حاجة اخرى، وين تقف؟ تنجم تقف في dos d'âne ولا في rond-point ولا في كياس محفر ولا في un petit virage ولا في station de service ولا في péage. هذوما اللي سميتهم لكم الكل على خاطر فما le chauffeur يقعد quelques secondes، donc ينجم يراك فك 6 secondes، 7 secondes، voire اكثر، puisque par exemple في station de service نجم تحكي معاه، نجم تقول له وصلني معناه. donc اقعدوا في بلايص كيما هكا باش ينجموا يقفوا لكم. ما تلبسش كاسكيت وما تلبسش lunettes، c'est manque de respect. Voilà، هذايا هو. من بعديك كي تطلع في الكرهبه ما تقعدش ساكت، تحكي معاه خاطر انت باش تونسوا، peut-être ينجم يكون هو قالق ويحب يركبك باش تونسوا في الطريق. donc احكي، حتى كي ما تحكيش ال langue نتاعو ما يسالش، احكي حتى بالتونسي وبالاشارات واضحك عادي. اقسم معاه اللي يجي، شوكولاتة ولا عندك كوكيز ولا عندك بسيسه ولا اللي هو، اقسم معاه كل شيء، sens de partage باهي. حاجة اخرى très importante في l'autostop اللي لازمك ما تخليش يقلق، tu dois l'impressionner. تحكي له برشا على الغرام نتاعك بال culture تاع بلاده، وتحكي انت زاد على تونس، tu es un ambassadeur نتاع بلادك. donc تحكي على تونس شنو، وتحكي له على بلاده هو زاد باش هو il va être ébloui. donc كي يبدا هو ébloui ينجم يزيد حتى يقربك اكثر. انا في ايطاليا par exemple فما واحد ركبت معاه، قعدنا نحكيو من كلمة لكلمه، قعدنا نحكيو على la différence entre l'huile d'olive tunisienne et italienne، وتعاركنا شوية entre guillemets، ما ماهيش عركه، هي c'était une conversation كاسحه شويه، puisque عجبته. قال لي انا راني عندي firme وعندي شركة نتاع import export نتاع زيت نتاع توسكانا، donc اجا روح معايا لل firme بحذا عائلتي، نضيفك ليلة ونزيدوا نحكيو اكثر. donc voilà، هذا شنو نحب نقول لكم على l'autostop. حاجة اخرى في ال transport، privilégier معناها transport maritime، معناها les ferries و les bateaux. par exemple باش تمشي لايطاليا تنجم تمشي وحدك من غير كرهبه، bien sûr تتكلف لك ارخص كي تركب في bateau ولا n'importe في اي بلاد في العالم، مش لازم حتى من تونس. معناها تنجم يكون حتى transport fluvial، par exemple في الغونج في بنغلاديش ولا في les petites rivières في فيتنام وفي l'Indochine وفي l'Asie du Sud-Est. voilà. حاجة اخرى في ال transport، donc كنا المشي à pied. المشي à pied مهم ياسر. حكيت لكم برشا على سيلفان تيسون كيفاش مشى des kilomètres à pied. من قبل احنا نعرفوا عندنا في الثقافة العربية الاسلامية نتاعنا ولا حتى الامازيغيه، ما يسالش باش ما تشدوا عليا حتى كلمه، في الثقافة نتاعنا، في الموروث الثقافي عندنا tout ce qui est مشي à pied. les caravanes قبل كانوا يجيبوا طريق الحرير الكل يجيبوه à pied هكاك يمشيو. donc فما l'être humain. est imprégné d'une énergie vagabonde qui est exceptionnelle. نجمو نمشيو on se découvre، نعرفوا رواحنا، نمشيو vélo زاد، c'est un moyen écologique معروف على الاخر في العالم، c'est une tendance زاد فيها plus ou moins شوية ريق ما يسالش. donc تنجموا تمشيو vélo. هذا هو. فما les compagnies aériennes اللي هما low cost كيما Ryanair في اوروبا. انا بين ايطاليا حتى لهولندا، من بعد روحت من بلجيكا لايطاليا، صرفت 18 euros، donc 9 euros aller، 9 euros retour. هذا هو بالنسبة لل transport. حاجة اخرى، الماكله. توا ولا مش الماكله، bon نعطيو على l'hébergement. باهي، l'accommodation باش نربطها بالماكله زاد ما يسالش. l'accommodation برشا هو souci كبير برشا نتاع les jeunes tunisiens، يقول لك وين باش نبات. tout simplement فما حاجة اللي هي باش عامله ثورة وباش تزيد تعمل ثورة اخرى في عالم السفر، اللي هو ال couchsurfing. ال couchsurfing بالحق c'est une plateforme اللي بالحق بدلت برشا المعطيات الكل، قلبت كل شيء، elle a renversé tout. donc ال couchsurfing c'est un site، ال concept نتاعو انك تهدي ال canapé نتاعك في الصالون ل un voyageur متعدي passager. كيفاش؟ ماكش باش تمشي تلقطهم les voyageurs، ولا انت ماكش باش تمشي تقحف طول هكايا في الديار، pourtant تنجموا تعملوها الفازة، عملتها. اما شنو؟ فما site، فما donc تكتب، تنوريه لكم ال site. باهي، هذايا هو ال couchsurfing. هذايا هو le couchsurfing. فما application mobile سهلة على الاخر تنجموا تستعملوها. ال couchsurfing هذايا كيما قلت لكم، donc تنجم تبعث request. هما برشا قالوا لي كيفاش الحكايه، comment ça se passe couchsurfing، تو مش فاهموا. فرصة باش نفسر لكم ايش معناها ال couchsurfing. مش انت من هنا من تونس تبدا تعمل تبعث في les requests باش يبعث لك هو invitation. لا لا، انت ça y est جوك باهي، عندك فيزا ولا بلاد من غير فيزا، انت ça y est tu es installé في البلاد غاديك وصلت. اش تعمل؟ نجي نقعد انا في قهوة par exemple، نعمل الليلة الاولى نقعد في hostel، نقعد في auberge de jeunesse، نجي نقعد في قهوه، عندي ويفي، نحل PC نتاعي، نعمل compte couchsurfing و je commence à envoyer les requests، معناها نبعث les demandes ل les hosts، donc نبعث للعباد اللي qui peuvent m'accueillir عندهم. هما لازم معناها نقول لهم نجم نجي نبات عندكم ليلة والا زوز، تقولوا هكايا خير، معناها خاطر باش تكون باش نبات بحذاك جمعه حتى واحد ما يقبلك. donc ابدا بليلة ولا زوز. شنو نعطيكم des conseils؟ كي باش تبعثوا request، تعملوا recherche نتاع المدينة اللي انتم فيها. Donc تعملوا recherche، من بعديك تكتبوا اسم المدينه، باش يخرج لكم ensemble نتاع les hosts. تنجموا تعملوا الفلتر نتاعكم، par exemple البنات يحبوا يباتوا عند بنات، ما يحبوش عند اولاد، donc elles ont raison. يحطوا par exemple يبدلوا sexe، يحطوا femelle ولا كل شيء. donc فما زاد les filtres، par exemple اكثر وحيد actif، donc les sessions نتاعهم actives، donc هذوكم ينجموا عندهم ال probabilité باش يجاوبوكم هما الاولى، فهمت؟ خاطر الاخرين نجموا عملوا couchsurfing و ils ont abandonné. donc تبعثوا request personnalisée. معناها personnalisée معناها تقراو le profil comme il faut نتاع ال host وتبعثوا له selon les intérêts نتاعو. par exemple je dis n'importe quoi، هو مغروم tout ce qui est le réalisme par exemple في فرنسا، مغروم ب la littérature française، مغروم بال réalisme، مغروم ب Émile Zola، je dis n'importe quoi. وانت تبدا بالزهر عندك la même passion، تقول والله انا زاد on partage la même passion، مغروم ب Émile Zola ومغروم ب Germinal ومغروم بكل شيء، وهكاك هو يفرح. par exemple انا كي يجيني واحد يقول لي راني مغروم بال voyage وراني مغروم ب les récits de voyage، ب l'écriture، انا نقول والله هاو كيف هذا يشبه لي، نضيفه. باهي، في ال couchsurfing انا je suis un host déjà، برشا عباد ضيفتهم في تونس، على هذاك زاد مشيت. ما همش هما بيدهم اللي مشيت لهم، عباد اخرين. اما فما ce qu'on appelle des recommandations، معناها انت من بعد ما تمشي ال host والا انت كتضيف واحد، هو يكتب لك invitation، تكتبوا لبعضكم، مش invitation، يكتب لكم، تكتبوا لبعضكم des recommandations، تقولوا est-ce que ال personne هذايا est-ce qu'il est digne de confiance باش نبات عنده ولا ينجم يبات عند العباد والا لا. donc هذا ال concept نتاع ال couchsurfing. فما ce qu'on appelle le homestay. ال homestay هو انك تعتني معناها ب un animal domestique اللي هو chat والا chien، تعتني به. والا تعمل jardinage و bricolage، quel que soit العائلة في الدار هذيك ولا ما همش في الدار، ينجموا يخليوك ويمشيو لمدة معينه. مثال، un couple de vieillards في بلاد معينه، في بلاد X، في نيكاراغوا، فهمت؟ مشى voyage، donc انت بالزهر في نيكاراغوا غاديكا وحليت ال home stay هكاكا ال site، تلقى اللي فما un couple يحب على شكون يقعد في دارهم، entre guillemets يعس على الدار، ما مش يعس، ما تاخذوش بال concept هذايا، اما juste باش يقعد في الدار pour garder les trucs نتاعهم، باش يعتني par exemple بال chat ولا بال chien. donc انت تمشي وتقعدوا pour profiter، توليو تاكلوا بلاش غاديكا و تاكلوا بلاش وتباتوا بلاش. فما زاده le HelpX. HelpX معروف على الاخر، هو c'est un réseau معناها اللي تنجم par exemple موجود فيه، اكثر حاجة موجودة فيه هما les petits hostels، خاصة في الصيف موجوده. ثم ضغط كبير على les auberges jeunesse، خاصة في اوروبا ولا في l'Amérique latine. donc يطلبوا généralement un voyageur اللي يقعد يعاونهم في ال réception، ماذا به يبدا polyglot، يحكي برشا لغات، يقعد في ال réception pour accueillir les gens. donc يعطيوه bed ويعطيوه الماكله، donc فرش ويعطيوه الماكله. donc هذايا تنجموا تستعملوه زاد ال HelpX. Voilà، pour 4 heures chaque jour، وعندك ال week-end free. باهي، شنو اخر؟ ال WWOOFing. Voilà، ال WWOOFing par exemple في سلوفينيا انا استعملت ال WWOOFing. Donc ال WWOOFing هو عبارة على un réseau نتاع عباد عندهم des fermes écologiques، يعملوا la culture، معناها l'agriculture biologique والا la permaculture. كيفاش الحكاية هذيا؟ انه تعمل profil معناها في WWOOFing، اما c'est un site payant، هو c'est un site payant ال WWOOFing، اما لازمك تقعد برشا. انا بزهري قعدت quelques jours، اما هو en principe تقعد ياسر. Donc شنو تعاونوا في les tâches quotidiennes نتاعو نتاع ال ferme. شنو باش تعمل معاه؟ تسقي معاه، باش كيما نقولوا احنا تحمر معاه، هذه لغة نتاع ريف، جماعة الريف يعرفوها. باش تعمل معاه des activités نتاع agriculture معناها، فهمت؟ Donc voilà، هذا هو ال WWOOFing، ال concept نتاعو ياسر. فما زاد tout ce qui est éco-building، معناها ساعات فما le super adobe، ساعات تلقى عباد في des fermes قاعدين يبنيو في une cabane ولا un super adobe ويحبوكم تعاونوهم. Donc.